سلام البنات، مرحبا بكم في قناتنا Les Merveilles de Maya. نتمنى انكم تكونوا بخير. اليوم جبت لكم واحد الوصفة رائعة اللي هي حلوة layer cake. Bien sûr هي حلوة تقدروا تعملوها لاعياد الميلاد en général. اليوم بمناسبة عيد ميلاد بابا نويت ن partager معكم هاد الوصفة الرائعه. يعني elle est très simple، juste تبعوا les étapes وباذن الله تتحصلوا على هذه الحلوة الرائعه. Voilà، لهذه الحلوة نحتاجو هنايا 150 غرام تاع الفرينه، عندي 180 غرام تاع سكر، عندي 30 غرام تاع sucre تاع كاكاو، وعندي ايضا 7 حبات بيض pour un moule تاع 70 غرام. هنا نجوزو bien sûr عندي في ال pétrin ولا نتوما تقدروا بال batteur، bien sûr نطلعوا السكر مع البيض. Voilà le mélange تاعنا تاع البيض مع السكر راني طلعته بال pétrin حتى ضاعف لي الحجم. نتوما bien sûr ديروه بال batteur، راح ياخذ لكم الوقت، بصح لازم حتى تكون عندكم هاد la texture، يتضاعف لكم الحجم باش نكملوا. Voilà ال mélange تاعي هنايا نضيف له الفرينه. Voilà، نضيف له الفرينة ونضيف له هذاك الكاكاو. كما سبق اني قلت لكم، عندكم 150 غرام تاع فرينه وعندكم 30 غرام تاع كاكاو. هنا بالنسبة ل un cercle تاع 20 سنتيمتر. Donc نتوما اذا درتو un cercle de 17 ولا de 18 تنقصوا la quantité واحد 5 غرامات، واذا زدتو ايضا تزيدوا les ingrédients. يعني هنا جبت لكم un cercle تاع 20 centimètres. Voilà، راني درت هذيك الفرينة واضفت لها ايضا الكاكاو واضفت لها حوالي 7 غرامات تاع خميره الحلوى. و bien sûr تبداو تخلطوا بهاد الطريقه، يعني باش ما تطيحوش le mélange تاع البيض ديالكم مع السكر اللي كنا طلعناه. تبداو بالعقل تدوروا تدوروا، même temps تهويو الخليط ديالكم حتى يتجانس لكم كامل الخليط هكذا، باش نحطوه في ال moule ونديروه يطيب على درجه حرارة 180 درجه لمدة 40 دقيقه، 30 حتى ل 40 دقيقه، كيما يطيب لكم المسكوتشو عادي. Voilà، نكملوا نخلطوا الخليط ديالنا ونعاودوا نولوا لكم باش نوري لكم كيفاش نحطوه في ال moule. Le voilà الخليط تاعنا كيما راكم تشوفوا بعد ما درناه تجانس، يعني مع الكاكاو مع الفرينة وهذيك الخميره تاع الحلوى ايضا اللي راح تضيف لها تما تساعدوا باش يتنفخ لكم. Voilà، هنايا حتى تضاعف لكم كامل الحجم. دوكا نوضعوه في ال moule، bien sûr le moule اللي كنت هاوليك عندي انا moule تاع 20 سنتيمتر عندي spécial هدايا. نتوما تقدروا تعملوا n'importe quel cercle، المهم ديروا له du papier sulfurisé، papier cuisson، هكذا تروليوه كامل ونديروا الخليط تاعنا لداخل ونديروه يطيب. هنايا نروحو pour la crème. عندي une ganache montée، عندي شوكولا 300 غرام شوكولا، اي نوعية تحبوها نتوما، plus تستعملوا نوعية مليحة تجيكم la ganache بنينه. وعندي حوالي 400 غرام من crème fraîche، وعندي زوج اوراق تاع جيلاتين. يعني هذه هي اللي نستعملوها، نتوما تقدروا تعملوا اي كريمة كيما تحبوا نتوما و le choix ديالكم. هنايا بعد ما درت الشوكولا تاعي ذوب لي au bain-marie، هنايا عندي ماء بارد يكون congélateur، نعمل فيه هادوك الزوج اوراق تاع la gélatine هكذا باش نخليهم تما يطراو لي لداخل، باش نعاود نحطهم في la crème fraîche اللي تكون تسخن. هذيك la crème تاع fraîche ديالي راني قسمتها على اثنين، يعني ماشي اثنين، حوالي خديت شوية crème fraîche سخنتها جيدا فوق الفرن باش نعمل فيها هذيك الاوراق تاع الجيلاتين باش يذوبوا. نحرك جيدا حتى يذوب كلش. Entre-temps كنت الشوكولا تاعي ذوبتها في le bain-marie هكذا باش نخلط الكل جيدا. Voilà، بعد ما حركتها جيدا كما راكم تشوفوا نحطوها نخلطوها مع le mélange اللي هو الشوكولا ونكملوا عليه crème fraîche ونخلطوا الكل جيدا، نوضعوه في الثلاجه. هاولي كما قلت لكم هنايا هنا عندي شوكولا مذوبه، كما قلت لكم حوالي 300 غرام من الشوكولا. يعني والشوكولا قد ما عملتو نوعية جيدة يجيكم le gâteau بنين. يعني احنا احسن نوعية pour le moment في الجزائر اللي هي نوعية. l'ambassadeur زعما، هذيك تجيكم بزاف بنينه. يعني كاين انواع اخرى ايضا رائعة، ولكن ambassadeur تعمل لكم غاتو بزاف بنين. voilà، نحركوا الكل جيدا. من بعد نزيدو نضيفو لها هذيك la crème fraîche plutôt اللي تكون مازالت باردة، يعني نزيدو نخلطو الكل جيدا ونوضعوها في الثلاجة، ما توضعوهاش في المجمد، وضعوها في الثلاجة هكذا حتى تولي la texture تاعها حاكمه روحها، تجيكم une texture pâteuse هكذا باش من بعد vous la montez après. voilà، بعد ما هنا خلطنا الكل جيدا، دوكا نضيفو لها هذيك la crème fraîche اللي عملتها من قبل، اللي قلت لكم عفوا باقي crème fraîche. هنا كما قلت لكم crème fraîche عملت حوالي 400 غرام. voilà، دوكا نكملو نخلطو الكل جيدا ونحطوها في الفريجيدير تشد روحها، تحكم روحها جيدا وتبرد، يعني تبرد en général هكذا باش après on va la faire monter وتجيكم كريمة رائعة باش نعملوها داخل الحلوة ونغلفوا بها الحلوة ديالنا. تقدروا تعملوها ايضا pour d'autres cakes، pour d'autres gâteaux de pâte هكذا، gâteau d'anniversaire et tout. voilà، يعني هي هاد الكريمة رائعة مع le secret de la gélatine، تجيكم حاكمه روحها وتجيكم بزاف هايلة. voilà la génoise تاعي بعد ما طابت لي هنايا، اضطريت اني نعمل deux génoises باش يكون عندي يعني layer cake تاعي يكون عالي. انا حبيته يكون عالي، ولكن نتوما تقدروا تستكفاو بوحده تعمل لكم عادي، يعني تعمل لكم عادي le gâteau، ولكن هنا عملت اثنين هكذا باش يكون عندي assez de، يعني يكون assez عالي. voilà، هنايا تقسموا layer cake تاعكم، تقسموه des disques كيما راكم تشوفوا. نكملوا نقسموهم ونعاودوا نولوا لكم باش نشوفوا le montage ديالنا تاع le cake ديالنا. voilà la crème تاعنا بعد ما وضعناها في الفريجيدير كما قلت لكم تجيكم une texture pâteuse، نضربوها جيدا بال batteur jusqu'à l'obtention d'une crème bien montée. voilà، باش نعملوها في داخل le cake تاعنا ونغطيو بها كامل le cake تاعنا. voilà، donc on va continuer à monter notre crème ونعاودو نولو ليكم. La voilà la texture تاع la crème qu'on a obtenue بعد ما دربناها جيدا. voilà، نتحصلوا على هذا القوام باش نعملوها داخل الكيك وخارجه. Voilà، الآن جينا pour les disques. هنا j'ai préparé un sirop. Pour les sirops تعملوا نصف كأس تاع سكر وتعملوا كاس ونصف تاع الماء، تخلوهم يغلو حوالي 5 دقائق وتطفوا عليه تخلوه يبرد. voilà، هنايا نبداو نديرو التحضير تاع الكيك تاعنا. bien sûr تحطوا le disque تاعكم فوق سنيوه وتبقاو تبداو تشمخوا كامل les disques تاعكم. bien sûr هنايا pour تشماخ يولي ليكم على حسب الذوق تاعكم. كاين اللي يحب يكون الكاطو تاعو يحبو بزاف مشمخ، كاين اللي ما يحبوش بزاف مشمخ. هنايا ça dépend de votre selon votre goût، يعني هنايا تحبوا تشمخوه بزاف، تحبوا تشمخوه قليلا، يعني نتوما كيفاش تحبوا يجيكم الكاطو تاعكم، القوام ديال pardon le goût تاعو. voilà، هنايا نبداو نجيبو la crème تاعنا avec une spatule، ولا تقدروا تحكموها avec une poche à douille باش تساعدكم. Vous faites des cercles وتبداو تيتاليو votre crème dedans. Voilà pour cette crème. تقدروا تعملوا هاد la crème، تقدروا تعملوا une ganache normale ايضا تجيكم رائعه. كاين اللي يحب يضيف النوتيلا، يعني entre chaque disque تقدروا تعملوا par exemple تقدروا تعملوا هاد la crème اللي درنا plus نوتيلا ايضا في dans le deuxième disque. هنايا نتوما وكيما تحبوا، يعني قد ما تحبوا يكون الكيك تاعكم، يعني la pâtisserie تاعكم ولا on va dire الحلوة تاعكم تكون راقيه، قد ما تقدروا تزيدوا تضيفوا اضافات. يعني هذا يولي لكم bien sûr على حسب المقدور تاعكم و le goût ديالكم. صدقوني يجيكم بزاف بنين، يعني même بالنوتيلا في الوسط يعني يجيكم بزاف بنين. كاينه ايضا كريمة ال praliné، ان شاء الله prochainement نعملها لكم ايضا رائعه، يعني للحلوى الراقية والحلوى يعني avec يعني des moyens في الدار تقدروا تعملوهم. Vous êtes pas obligés يعني تعملوها برا parce que تجيكم بزاف غاليه. تقدروا حوالي même pas 2000 دينار تعملوا كيك رائع، يعني راقي ويجيكم بزاف بنين، ماشي حتى تعملوه حتى 700 ألف ولا 800 ألف. يعني هذا يولي لكم le choix ليكم. حنا نحاولوا نمدوا لكم les astuces وانتوما bien sûr تاخذوا واش حبيتو من هاد الافكار. Voilà، هنايا نكمل نشمخ le disque ديالي ونزيد نعمل الكريمة من الفوق، نكمل نمونتي كامل le cake تاعي حتى يخلصوا لي les disques ونعاود نولي ليكم. نكملوا نطلعوا الكاطو تاعنا. Voilà، بعد ما عملت كامل les disques دياولي عملت بيناتهم الكريمه. هنايا راني غلفت كامل le gâteau ديالي. يعني هنايا هاد l'étape elle est très délicate on va dire، يعني تبداو تخدموا بالعقل ب la spatule، يعني تغلفوا وتعاودوا، يعني c'est كيما البنيان تبنوه غير بالعقل وديروا تعدلوا كامل المساحة حتى تجيكم متوازنه. بعد ما حطيت الكاطو تاعي في فريجيدير، هنا راح نحضر la ganache. هنا عندي 100 غرام تاع شوكولا و 100 غرام تاع crème fraîche. Voilà، هنايا رانا جينا نعملو la ganache. حكمت la crème، 100 غرام تاع la crème fraîche ديالي اللي كنت سخنتها عفوا الى درجه الغليان. هنايا جينا كبيناها مباشرة فوق شوكولا، نبقاو نحركو نحركو جيدا jusqu'à l'obtention تاع la ganache ديالنا. Voilà، يعني هذه هي la ganache، c'est très simple. Voilà، تبقاو تخلطوها جيدا تجيكم قوام تاعها ثقيل هكذا باش يساعدنا كي نسيحوها فوق notre gâteau. Voilà، يعني تجيبو une poche تكون خفيفه، يعني un sachet خفيف هكذا باش نعملو فيه هاد la ganache ونبداو نعملوها فوق le gâteau ديالنا، bien sûr اللي يكون في الثلاجة. الآن جبناه. Voilà، دوكا نبداو مباشرة نسيحو هذيك la ganache تاعنا باش يجي هذيك الشكل ديالها سايلة كامل فوقها، وباقي la ganache اللي تفضل لكم تحطوها فوق السطح تاع الكاطو ديالنا. Voilà، هنايا تبقاو تسيحو جيدا بهذه الطريقة حتى نكملو كامل le cercle ديالنا bien sûr، والباقي تعملوه من الفوق comme une plateforme باش نزينو الكيك تاعنا. حنا نروحو نزينو الكيك تاعنا كامل ونعاودو نولو ليكم. Le voilà le layer cake تاعنا. هنايا يولي لكم على حساب المقدور تاعكم وعلى حساب الذوق تاعكم في التجميل. Voilà، انايا عملت des rosaces en plus من الفوق، عملتهم من التحت، je les ai saupoudrés avec un peu de cacao bien sûr. هنا عملت M&M's، عملت شوية les Kinder chocolat. نتوما واش متوفر عندكم، يعني قد ما تقدرتو شبحوه شبحوه باش يجيكم شباب. ولكن صدقوني هذا عبارة عن كيك رائع، نتمنى انه نال اعجابكم ان شاء الله. الى وصفه اخرى في قناتنا، سلام.